شلونكم حبايبي؟ وكل عام وانتم بخير ان شاء الله. عيد خير وصحة وسلامة عليكم، يا رب تحققون كل امانيكم وينعاد علينا وعليكم بألف خير صحة وسلامة. طبعا اليوم الفيديو منوع، اتمنى ما تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد من عندي. ومثل ما تشوفون واكيد انتم هم تعانون نفس المعاناة، التراب اللي ما يخلص. وبصباحية العيد ما شاء الله كانت عبالك ماطرة تراب، يعني من ما ندير وجهنا فوق تنظيفات العيد والتحضيرات وقعدنا لقينا كأنه كل شي ما مسوين. قعدنا من الصبح وعالسريع عالسريع تنظيف، نظفنا البيت كله، لأنه أكيد أول يوم العيد يجون خطار وناس تجي يعني. فقعدنا نظفنا وكملنا، وبعدين يعني أنا بالنسبة لي طبخت. هنا عاداتهم بكركوك يقعدون من الصبح ويا أذان يعني الفجر، بعد أذان الفجر على صلاة العيد، بعد ما يصلون محضرين الفاصولية ومحضرين اللحم والطرشانة وهاي الأمور. طبعا أني وأبو رامي ما ناكل هذا الأكل، وما ناكل نهائيا ساعة بالستة. بس هم عادات أهل كركوك هيجي، أكيد أنتو بكل محافظة لكم عادات وتقاليد. هنا عاداتهم وتقاليدهم هيك. أني بالنسبة إلي بعد ما كملت التنظيف صعدت على الغداء، حضرت يعني غداء. فالمعاناة تقرا مليون، لأنه التراب نهائيا ما دا يخلص، وأني هم قاعدة دائما أنتج الفيديو يعني تقريبا بعد يومين من التصوير وهم رجع التراب، وحاليا تراب الجو. يعني الله يعين الله يعين المرضى، أهل الربو الله يعينكم وربي يشافيكم يا رب. هنا أنا رجعت طبعا دا أحضر الغداء. حضرت بامية، طبخت بامية ولحم. انتوا احجولي شنو تسوون وشنو كانت تحضيراتكم للعيد وشون تستقبلون العيد بالنسبة للمحافظات. أنا يعني من كنت يم أهلي ببغداد من الصبح كاهي وجيمر وهاي الأمور يعني وأجبان يعني يخلون. بس هنا من جيت بكركوك لقيتهم يعني الريوق مالتهم هو يعني أشياء دسمة مثل تمن ومرقة ولحم ودجاج وهاي الأمور كلها من الصبح قاعدين ياكلون. أنا بالنسبة إلي ما غيرت طبعي، يعني ما أقدر من الصبح آكل. بس مثل ما قلت لكم كل محافظة هي عاداتها وتقاليدها. هواية أكو محافظات يعني كل من عاداته وتقاليده وشون توارثوها من الأجداد ومن أهلنا. الله ينطيهم الصحة والعافية. هنا حخليهم يحمسون كلش زين، وبعد ما حمسوا وخلص تأكدت بأنه نشف يعني المي مالتهم. حبدي أضيف مية طماطة، طبعا عصرته بالخلاط وياها معجون طماطة والمي مال اللحم. طبعا أنا سالقة اللحم من الليل حتى أحضره، يعني سالقته من الليل وخلته بالثلاجة. يعني بهيجي طريقة أختصر الموضوع. هنا مثل ما تشوفون هذا الدهن مال اللحم، يعني ما خليته بالثلاجة صار عندي طبقة مال دهن. فأنا نهائيا ما أخلي لها ولا قطرة زيت. وخصوصا هذه الجدورة هواية تساعدني. شفت وحدة من المتابعات عجبتهم الجدورة بنات، إذا تحبون تعرفون من مشترية، أنا منزلة فيديوهات على يعني مشتريات ومن أنا ماخذة جدورة، وحتى منزلة بالمنتدى منزلة العنوان مال البنية. جدورتها تجنن تجنن يعني بجد. وهنا حبيت أشوفكم ملابس العيد، أكيد أنتم محضرين وأتمنى تكتبوا لي بالتعليقات. هنا تكرمون اشترينا أحذية. طبعا افتريت السوق كله وما أعرف أني نحسه أو هو البضاعة اللي بالسوق يعني شوية ما أعرف شلونها. فبالقوة اقتنعت بحذاء واشتريت. تكرمون. هاي إلي والرامي هم يعني حرت ما اعرف الاسعار هم شويه مبالغ بيها. ما احكي لكم على اسعار كلها يعني غاليه وعلى اشياء يعني ما اتوقعها حلوه يعني. فبالقوه لقينا يعني لقينا القياس واللون اللي احنا نريده والاشياء اللي احنا عجبتنا.
الأسعار هنا أني بالنسبة للحذاء مال رامي أخذته ب20. وبالنسبة للحذاء مالتي أني أخذته ب ب18 يمكن حسب لي إياه. يعني الأسعار متفاوتة من شي لشي. كل شيء حسب، يعني هم يقولون لي أن تركي وهيجي على مود هذه، العفو، على مود هذه غالي. بس الأسعار كعامة مبالغ بيها. يعني ملابس مال الأطفال يعني تتعدى 60 و70 ألف. هنا أنا طبعا اشتريت فانيلات داخلية 2 الرامي. الفانيلة على 2000 دينار. بنات الملابس أخذتها يعني من مكانات مختلفة. هذا مثل البادي بدون ردن، مثل البادي وهيك فتشي يعني سادة. حبة رامي كلش وبكلو. هيجي قماشة كلش حلو كلش. فهذا أخذناه من مول طبعا شارع الجمهورية. بنات كركوك أكيد تعرفون وين. وهذا البنطلون أخذته من الإسكان. العفو، هذاك كان ب23 ألف البودي. وهذا البنطلون أخذته من الإسكان. قال لي أنه تركي وماركة H&M. ما أعرف، هو قال الأصلي بعد ما أعرف يعني. بالأيام الجاية بالغسل حيبين. طبعا هو قماشه كلش حلو. هذا باع لي اياه ب18. يعني مثل ما قلت لكم الأسعار شوية يعني مبالغ بيها. هذا الحزام أني أخذته ويا الفستان اللي أخذته، هذا أخذته ب5000 دينار. طبعا كلش حلو مريح من هنا، يكون مثل اللاستيك وبس الحواف مالته تكون جلد. كلش حلو. يعني على فساتين مثل إذا تريدون. هذا أخذت كاب لأنه تورطت، وأخذت شال كلش يتزحلق، يعني من ما أجيبه يتحرك. فقلت أشتري كاب جوا حتى شوية يثبت. بس هو يعني كشكل كلش حلو. وأخذت هذه الجنطة. هذه الجنطة طبعا كان مسوين تصفية، يعني تخفيضات. هذا الشيء الوحيد اللي أنا أخذته يعني بسعر زين. هذه أخذتها ب12 ألف، يعني بغير مكانات وبغير أسواق. طبعا هاي بالسوق اليمنى، بسوق بنجعلي أخذت هذه الجنطة. طبعا كلش كلش حلوة. وقال أني مسوي تخفيض يعني لأنه دي يصفي البضاعة مالته. يعني بغير مكانات كانت على 15 وعلى 18، يعني هاي أسعارها. وحرت ما أعرف شنو أخذ الملابس. فظليت أفتر وتعبت. يعني تقريبا افتريت كل محافظة كركوك، وبالأخير هذا أخذته من طريق بغداد. طبعا هذا فستان، ما أعرف هو ما يبين بالتصوير مع الأسف. يعني بيه شوية هيجي شوية ردة منه وبيه من يم الصدر كلش حلو. ورهمت ويا هذا الحزام. طبعا هذا الفستان أخذته من أنكامول بطريق بغداد. كلش حلو قماشه، وسعره هم كان جدا مناسب، وهم كانوا مسوين تخفيضات. هذا أخذته ب39 ألف. يعني قماشته باردة وكلش حلوة. وهنا وصلت وياكم لنهاية الفيديو. إن شاء الله الفيديو نال إعجابكم بعد التعب والركضة وكل هاي الأمور اللي سويناها. طلعنا نتعشى برا. وإن شاء الله ما تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى دائما يوصلكم كل جديد من عندي. أترككم في أمان الله وحفظه. قبل ما أقولكم انتظروني في فيديوهات جديدة. أحبكم هواي. أترككم في أمان الله وحفظه. مع السلامة.